تسأل تقول: هل يجوز ذبح الأنثى أضحية، يعني من الغنم مثلا، أو مثلا البقرة أو الناقة مثلا؟ الجواب نعم، يجوز ذبح الأنثى من بهيمة الأنعام تقربا إلى الله. لأن بعض الناس في الأسئلة اللي وردتني قالوا لا، يقولون بأنه ما يجوز أن تذبح الشاة، وهذا كلام غير صحيح. يجوز ذبح الأنثى أو الذكر بالنسبة للأضحية من بهيمة الأنعام، هما سواء. حتى الشاة الحامل يجوز ذبحها، وإذا خرج جنينها ميتا فإنه تبع لأمه، يكون حلال، لقول النبي عليه الصلاة والسلام: ذكاة الجنين ذكاة أمه، أو ذكاة أمه، تضبط بالضم وبالفتح. ولأهل العلم كلام في هذا. عموما لو أن الشاة هذه تبين بأنها حامل وخرج الجنين ميتا فإنه حلال. إذا خرج حيا لا بد من تذكيته،